عسلامة. كيما ريتو في الفيديو اللي فات عملنا المجرة ذيك أو الكواكب كيفاش يتحركوا. فما شكون قال لي شبيك ما تعملش الكوكب 3D. دونك نعملو كوكب 3D اليوم. نجيو نعملو كومبوزيسيون جديدة، نحطو الطون متاعها 10 سيكوند سافا. اوكي. دونك نمشيو نجيبو ماتريالنا شنو باش نستعملو كوكب الأرض، نستعملو المجرة متاعنا، ونستعملو القمرة. دونك نمشيو الساعة نجيبو الباك جراوند متاعنا، هذي باك جراوند. نعطيوها اسم كالعادة، نسميوها باك جراوند. نمشيو نجيبو كوكب الأرض من الأول. باهي ريتو علاش فلات، معناها علاش مسطحة، باش كي نعملولها 3D تخرج في شكل كرة مريقلة. دونك نعطيو اسم الساعة. باهي نطون نريقلو القمرة بعدين، خلينا نبداو بكوكب الأرض. باهي فما إيفي في الأفتر إفكت اسمه سي سفير. تو سامبلومون تنزل عليه وتجيبو تحطو فوق لوبجي اللي تحب تعملو سفير. هوب كوكب الأرض ولا دورة مريكل. باهي نجيو نصغرو فيه شوية صافا، نحطوه بريسك في النص. باهي تو نجيبو نفس الخدمة باش نعملوها على القمرة. باهي كالعادة نجيبو سي سفير، هوب ونردوه سفير، نصغرو فيه. نجيبوه لهنا. باهي تو كوكب الأرض نحبوه يدور كالعادة، نحلو هذي. نمشيو مرة ذي ماش نمشيو ترانسفورمي، نمشيو ليزيفي. فما إفي اسمه روتاسيون. باهي احنا مش نلعبو على لاكس ديزيغريك كيما تعرف نتوما في التروا ديمونسيون، فما عندنا الاكس وعندنا الجريك وعندنا الزد. احنا تو باش نلعبو على لاكس ديزيغريك. دونك نجيو نعملو ايماج كلي من الاول، بوزيسيون انيسيال. نجيو مثلا لل 3 سيكوند، نمشيو نحركو في الجريك شوي، نحركو فيها الغادي. نمشيو ل 6 سيكوند كيف نزيدو نحركو فيها شوية، ونمشيو ل 10 سيكوند نحركو فيها برشا. هوب. باهي فما حاجة أخرى نحب نرجلها اللي هي الضوء، متحسوهاش مظلمة شوية. دونك نجيو نرجلولها الضوء متاعها، هو 40 نردوه 100%. باهي ضاي كوكب الأرض كملنا منه. نمشيو تو للقمرة، نفس الخدمة. شوفو الروتاسيون، ونعملو ايماج كلي من الأول في 3 سيكوند تتحرك شوية. نورمالمون ما نعرفش اني فهمش ياسر في الفلك، نورمالمون القمرة تتحرك أقل من كوكب الأرض، دونك نحركوها شوي. معرفش معلومتي صحيحة ولا غلطة، أما نفترضوا أنها صحيحة. باهي نجيو نشوفو ترى. باهي الموفمون متاع القمرة تحسو بريسك حابس، دونك نحاولو نريقلو. لحظة برك باك جراوند مش عاجبني شوية. صافا. باهي قلنا القمرة نقويولها شوية، دونك نجيو هكا غادي، نجيو هنا
لاكس ديزيغريك نزيدو فيه شوية كيف كيف لنا. نفس الشيء لنهني. شوفوا تو سافا تحس ماشينا سينكرون. باهي تو نحبوا القمرة تعمل دورة على كوكب الأرض. باهي سهل ياسر. نجيو نسكروا الروتين متاع لي في ونمشيو ترانسفورمي. باهي كيما قلنا في المرة اللي فاتت نجيو من الأول نعملو إيماج كلي بوزيسيون ونجيو في التروا سيكوند مثال نجيبوها لهني. باهي ونزيدو نجيو في 6 سيكوند ونجيبوها لهني ونجيو في 8 سيكوند ونجيبوها لهني ونجيو في 10 نرجعو بوزيسيون انيسيال بتاعها اللي هي غادي صافا. باهي نورمالمون نكونو كملنا هكا. نجيو نشوفو الانيماسيون تاعنا كيفاش. حسيتوها زربت شوية الكاميرا دونك نجيو نصلحوها. قاعد نشوف ترانسفورمي نجيو لهذي نوخروه شوية. هذي كيف كيف هذي كيف كيف. باهي ريتو الترجي متاع القمرة كي وصلت لهنيك كيفاش ولات هسه مشات منظمة هكاكا وبعدين جات لنا كل سطعت في حيط ارتدت ولا حاجة. نحب نصلحها يعني. باهي تو سامبلومون نجي غادي ونجيبوها لكا. ايه نجيو جست نقلو فيها شوية. نقدمو هذا شوية هكا هذا شوية. نحب في الآخر تمشي بشوية بشوية جست معناها تحس حقانية بالرسم. صافا هكا نكونوا كملنا فيديو اليوم. كالعادة كان عجبكم جاء مبارتاج مع أصحابكم خلطهم من الفائدة ونراكم في الفيديو الجاي. سلام.